C'est bon. C'est bon, اصبرو هكذا. ايه كاين بزاف الضوء. صح هكذا خرجت لي، هكذا خرجت لي. راني غادي c'est bon. OK راني اجوتيتك. C'est bon راني غادي c'est bon. Normalement تقدر تطلع هكذا. شكون هذا اللي طلعتو؟ خونا تقدر تطلع. OK شوفوا مع واحد اخر. راني غادير هاو جا واحد. بصح من عندكم دوكا ماشي من عندي. راني ناجوتي فيه. Solliciter de transmission. Si. Comando. راني اجوتيتكم كيفاش ما يطلعش هذا تاني. حنا تاني وين تسكن؟ كاش نهار نقول لكم وين نسكن. سخر بيا وين تسكن؟ وين معاك؟ يا خو هذا عسلام بن طيبة شتي اجوتي خو من عندك دوكا باش تطلع ماشي من عندي. ها كيفاش تاني كنطلع في التليفون ما نعرفش. دير ربي شنو هادو؟ راني غادير c'est bon راني غادير. Invitar a اسلام دايما هادو vidéo en directo تي راني غادير. OK c'est bon راني اجوتيت كطلع دوكا. L'équipe بارطاجيو لنا parce que 5 6 والله ما نزيد ندير live، ما نعيش روحي انا على جال 5 6. اجوتيتك اسلام تقدر تطلع. حاب برك تعلمنا صاحبي. ايه نعلمك ماشي مشكل، نعلمك كيما تزيد تسمع الكابارديني. وهادي عندك مرة شوف ال conseil الاول غيان ما كاش. شتي اجوتي هاك في التليفون راك ماجوتي. اجوتيتك خو. Bon كاينه حاجة l'équipe قبل ما نعلمكم ونحضروا في ال trading لازم تفهموا نحط رجلك déjà. ال trading وشنو؟ C'est l'incertitude صاحبي، العشوائية. و est-ce que واش تعرف شوية على العشوائية؟ Est-ce que تعرفوا واش معناتها العشوائية؟ Erreur de connexion. Connexion هي فهمت من عندك صاحبي، من عندك. انا اجوتيتك عاود بعث لي. راني غادير مهدي موسى، راني غادير ها، راني اجوتيت هذا، راني زيد. علاش ماهوش يطلع؟ هاو جاني واحد. OK tus espectadores اسلام بن طيبة. ايه خلاص راني فهمت على ما تقدرش تطلع. خربت في الاخر في les settings واقع. Purée de merde. Sleep interactivity question prompt. سلام frère, votre avis sur la fiabilité de l'analyse technique. خرطي خروطو، ضيع وقتك، ضيع وقتك ودراهمك من الاخر. كاع يقولوا لكم ديروا l'analyse technique وكاع ما يديروش دراهم في ال marché، فهمت؟ Parce que علاش؟ دوك نفهمكم علاش واش ماكوش تشوفوا نتوما وانا شفتو. Exemple انا وياك نمشيو في صحراء، نقول لك اسمع مور هذاك الجبل كاين واحد الفيلا فيها piscine، فيها مضامات، فيها شراب، فيها كلش كاع واش تشتهي الانفس. تقول لي ما كاش منها ريح تخرط. صح، نلحقوا هذاك الجبل، نطلعوا نحبطوا، صبت الفيلا، جوزنا ليلة راك تعرف سيليما، ومن بعد قالوا لنا لازم تروحوا من الفيلا هذيك. كملنا نمشوا، من بعد قلت لك، من بعد زعما درت لك قلت لك اسمع شفت الفيلا هذيك كان عندي الحق. نتوما راكو هكذا، مازال ما شفتوش كاين مور الجبل، مازال ما شفتوش كاين مور القراف، مازال ما شفتو واحد ال niveau professionnel، ما حسيتوش، شاف، مازال ما قستوه. كي تقيس ال niveau professionnel، l'analyse technique تولي تضحك عليها. وانا l'objectif تاعي من هاد les lives و les vidéos، c'est que ما تضيعوش وقتكم في l'analyse technique، OK. انا j'ai 5 ans sur les marchés، بديت كيما نتوما ب l'analyse technique. Je n'arrivais pas à avoir un track record 45 درجه، شايف؟ track record طالع هكذا، ما قدرتش، قلت كاين problème، ومزيه j'ai posé la question بلي كاين problème. ومن بعد تعلمت ال fonda، شايف؟ تعلمت ال fonda، وال fonda ماشي les news، نعاود، ال fonda ماشي l'analyse، ماشي les news، OK. كاين واحد الموديل، هذا الموديل هو مخبي من اللور، يستعملوه les banques. هذاك الموديل يعطي لك في ال cycle économique وين راه. كي تعرف وين راك في ال cycle économique، تعرف كيفاش ال comportement des actifs، الذهب واش يدير، l'euro واش يدير، الدولار واش يدير، شوف، en anticipatif. ثانيك لازم تفهم باللي ال marché ي anticiper، ماهوش يحضر دوكا ال marché، شايف؟ دوكا راك تشوف في S&P 500 anticipation. واش رايك في الدورات اللي يتباعوا؟ 99% كاع fake، 99% كاع fake، كاع fake، كاع fake. و les professionnels ما عندهمش الوقت يديروا marketing، يدوروا في يوتيوب ويدوروا في فيسبوك. professionnel يخدم بال hedging، شايف؟ ي hedger les positions تاعو، ال portefeuille تاعو غير طالع، ما على بالوش بيك، يدخل دراهم professionnel، شايف؟ Bon l'équipe، ما باش نطلعكم دوكا، ما خربت في شكوبي، ما بايش، انا خربت في les añadiendo، اني ست واحد، خربت في les paramètres، راكم شايفين؟ Invita a Glen tu video en directo. جاب لي ربي باللغه، فهمت وين نسكن. صاحبي اللي قال لي وين تسكن، اللغة هادي اللي انا نهضر بها normalement تفهمها، على بالك وين جاي، OK. راكو كاع ماجوتين، ما فهمتش انا كيفاش ما نقدرش نطلعكم. OK، c'est ça، c'est ال problème، c'est que العشوائيه aléatoire، قريتها في السطات. ايه، l'aléatoire، ال fractal، le fractal. واش رايك في الضرورة؟ ايه، aléatoire قريتها في السطات. شوف شوف شوف، باش تتعلم trading يلزمك شوية mathématiques، شوية les maths، شوية les stats، بزاف ال global macro، وهادو كاع باش انا نعلمك ça prend du temps، شايف؟ واحد ال minimum عام، واحد ال minimum عام، minimum عام باش نعلمك هادشي، شايف؟ باش راسك، ال cerveau تاعك اللي يفهم العشوائيه، الله ينور. Parce que علاش؟ ال marché عنده style ديالو، صح؟ Est-ce qu'il existe une autre alternative pour nous en tant que trader particulier؟ On ne dispose d'aucune base de données. صح، شوف، نحكي لك l'expérience تاعي، OK. نحكي على روحي انا كيفاش كنت كيما انت وليت professionnel. انا تفورميت auprès des professionnels، فورماوني عباد خدموا في les banques d'investissement، خدموا في الاخر، اللي ماهمش حابين يجبدوا اسمو، شايف؟ ما نقدرش نجبد اسمو. خدمة كاع c'est de la recherche، شايف؟ خدمة recherche، شايف؟ انا نجوز بزاف الوقت je recherche des idées، كي نجيب الفكرة هذيك نخدمها في ال marché، نشوف ولا بدات تبان ولا لا. Donc en tant que particulier، t'as besoin Excel، تعرف تخدم ب Excel، تجيب les data، شايف؟ traiter les data، وهذوك les data ce qu'on appelle number crunching و storytelling، ابا كلش تمشي على زوج. هذوك les data كي تجيبهم لازم يقولوا لك واحد الحكاية من اللور، شايف؟ هذوك les data genre انا علاش la formation تاعي اللي نبيع فيها؟ Parce que راني ما يدروسات لداخل، الناس اللي ما حبش تفهم علاش انا toujours نكلاشي صحاب l'analyse technique ونكلاشي في طامي كاباج. طامي كاباج 3000 اورو يبيع la formation تاعو وما فيها والو وما دير لكم والو. Elle fait rien، elle fait rien، elle ne sert à rien هذيك la formation. دوك انا وليت ماشي مليح. كي درت فيديو هكذا قال لك جاني واحد قال لي عندك 11 شهر في يوتيوب، عندك غير 200 vues. ايه، c'est normal، انا نخدم في ال marché، يعني نربح دراهم في ال marché، ما نربحش في يوتيوب. بصح un certain moment قاعد يدير لي في les idées تاوعي، شاف؟ انا les modèles تاوعي خرجوا لي ال biais، خرجوا لي les idées، ومن بعد هو يجي يدير هاك يدي ويروح عنده 380 الف في يوتيوب تاعو يخدم معاهم، شاف؟ Parce que ما عندوش موديل. 6 اشهر بلا ربح، المهم ما تمرجنش. هات حساب مشاهده 6 اشهر، ما نمدلكش. ما عجبكش الحال روح، ما نمدلكش. مانيش هنا باش نوري انا 6 mois تاع مشاهده. زعما كنت ما فهمتش انا وشنو، زعما راني نخرط. نوري لك حساب 1000 دولار في 20 يوم رجعتو 13000 دولار بلا drawdown. راك شايف؟ بلا drawdown، رايح هاك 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 هاك. ديرها نتحي لك، ديرها نسكت. شايف؟ ما شفت انا في يوتيوب واحد يوري هادشي. المهم c'est pas ça le problème. ال problème هات حساب مشاهده ما تمرجنش. وين كنا؟ وين كنا؟ غير les questions تاع المهابل، غير questions تاع كيفاش، واش broker نستعملو، واش دراهم، شحال يلزمني دراهم باش نبدا. شاف ال niveau حابط. المهم ماشي مشكل، ماشي مشكل. سمانة تاع وين كنا؟ وين كنا في trading؟ يا ربي تلفها لي هذا. كنا في data، c'est ça. Data كي تجيبهم tu vas créer la formation de Tami sans résultat au point que j'ai perdu toute confiance en moi. شوف شوف شوف، سهلة سهلة. واحد celui qui prétend vendre une formation en trading، il doit، لازم يكون خدم في les banques d'investissement ولا في كاش hedge fund ولا géra دراهم، géra دراهم تاوعو كبار، و il a réussi à générer de l'argent, ce qu'on appelle un prop trading, le prop trading كيما ITP مجمعة. راك شايف؟ 100 مليون دولار رجعها 400 مليون دولار، طلع الحاصل. عنده une courbe، شوفوا، عنده courbe كيما السيد هذا راه يقول لي وري لي 6 شهور. بعد نوري لك خويا، ماشي دوكا، راني داير live باش نهضروا على عفايس. عندك الحق، mais ماشي تقلقت parce que راني مقلق déjà. سمانه هذه واعرة بزاف تاع trading، وراني مقلق في عفايس واحد اخرين déjà. نعبك شوف كي قاعد ن préparer في ال live هذا في ال desk وما حبوش يطلعوا لي العباد هنا في ال live، ما بايش علاه، باش نهضروا à voix vive، mais ماشي مشكل. ال formation تاعك وشحال دير؟ ومن بعد كي نكمل ال live نقول لك شحال دير la formation. خلينا دوكا نهضروا في الصح. قلت لكم كي تشيروا على واحد سقسوه est-ce que géra دراهم، est-ce que خدم en banque d'investissement. C'est très rare. شوف، من الاخر ما كاش واحد خادم في ال milieu professionnel يجي يعلم les retails كيما نتوما، OK، ولا كيما حنا، باش ما نديرش روحي pro. انا je suis، كاش نقول لك، je suis une anomalie cas rare. انا كنت كيما نتوما وليت professionnel، تسمى على بها ياكلني قلبي كي نشوف واحد كذاب. شايف؟ كنت retails وليت professionnel، donc تقدر، راك شايف؟ وعلاش انا درت la formation تاعي؟ باش نجبدكم نتوما هذه الخرطي لا فيه. شاف، نجبد الغاشي. Le problème 99% من les formations كاع fake. تسمى انت كي تجي تقول لهم راني حنبيع لكم formation professionnelle، او جاي arnaquer او جاي يربح دراهم. يا خويا انا 250 اورو تاعك راني دايرها نربحها في يومين، 250 اورو نربحها في يومين ولا في نهار. شايف؟ انا ما يهمنيش انا الاخر، c'est pour vous، باش ما تطيحوش في طامي كاباج، باش ما تطيحوش في لوك فودون، باش ما تطيحوش في الخرط على سمير فتال. Alors là سمير فتال خو قالوا لي باع 600 600. دقيقة دقيقة عليك. ما يقولكش اصبر شو دقيقة. ما تكوباش. OK، وين راهي تتباع formation تاعك وشحال دير؟ اصبر خونا، قلت لك نهضروا في ال sérieux، من بعد نقول لك formation تاعي باش ما يقولكش هو يبيعوا. Donc c'est très simple. تفورميت ومن بعد كي توشيت ال professionnel. Professionnel c'est ال fonda، شايف؟ L'analyse fondamentale، les modèles Excel، تجيب les data، تريتي les data، دير لهم scoring تاعهم، est-ce que اكسيليرات l'inflation، ديسيليرات، est-ce que la croissance اكسيليرات، ديسيليرات، ودير ال backtesting. راك شايف؟ ال backtesting لازم يكون قدي، ماشي le plus long possible، c'est-à-dire من les années 30 وارواح. قد ما l'échantillonnage تاعك يكون كبير قد ما les données تاعك يكونوا ملاح. هادي. هذه بديت نخدمها، وكاين واحد اللي جاب ITPM ت proposer هذا الشيء، بصح ITPM genre niveau basique، راك شايف. حنا طلعت لواحد ال niveau، c'est que درت corrélation، شاف les modèles تاعي مكوريلين مع l'actif اللي نتريدي، par exemple S&P وال gold وال oil، OK. هاد ثلاثة عندي les modèles تاعهم corrélés وكاع 90%، OK. Donc نخرج ال bias، ومن بعد كي نخرج ال bias وكذايا، trading حاجة واحدة اخرى. كي تبدا تحب تدخل en position، خدمة واحدة اخرى كحله، شاف. لازم ال contexte du marché. Déjà واحد ما يشوفو يهضر عن ال volatilité، ال fractal. يا خو، كي تدخل لازم تعرف النهار هذا واش فيه، est-ce que ال marché nerveux. كاش تعرف la nervosité؟ ب la volatilité. Est-ce que راهو شايف la volatilité، ال high وال low، est-ce que طلع، est-ce que ال ATR طالع، est-ce que ال retour طالع، شايف. و les plateformes تاعنا c'est des plateformes professionnelles، كيما Sierra Chart، c'est une plateforme professionnelle، شايف، وشارين les data live، شايف. دوك انا كي نشوفهم هذوك في واسمو هذاك NinjaTrader، جوزو test، يعطوكم les data live. ماشي data live هذوك، ماشي data live. من الاخر، data live عندك fournisseur تاع les data وحدو، تخلص تجيبهم. نبداو نشوفوا l'agressivité، نشوفوا les zones de combat، c'est-à-dire les zones de bataille في ال niveau de prix وين راهم يضربوا les acheteurs، les vendeurs، OK. في ال carnet ندخلوا في décision de trading. تسمى هادي genre اساسيات. انا 95% fonda، OK، و les professionnels 95% fonda. كاين style de trading واحد اخر، c'est que دير portefeuille وتهيجيه، شايف، تهيجيه ب les options، تهيجيه out of the money ولا at the money. هذيك شوية niveau avancé بزاف، شايف، niveau شوية avancé. كاين des modèles تاع Black and Scholes، شايف. دوك نتوما ديروا stop loss و take profit. انا هذاك stop loss، au lieu نخسر 2% من ال capital تاعي، هذيك 2% نروح ناخذ option نهيجيها باش نخرج flat، ولا طار عليا ال marché نخرج flat ما نخسرش، ولا ربحت نربح في الزوج، نربح في les options ونربح في ال directionnel، في CFD ولا future. CFD future ما عنده حتى معنى، c'est un marché، OK. ما تضيعوش وقتكم CFD future و les professionnels تاعهم في les futures. Les futures كنحكي لكم عليهم، جاني داير فيديو عليها، واعرين بزاف les futures. زيد واش رايك في la formation تاع سامي؟ على واش درت لكم يا اخو؟ واش درت لكم يا تهضر لي على سمير؟ انت مريض، سيد ماشي trader هذاك، جا حشاها للغاشي بال marketing بعد formation تاعو key levels، راك شايف، support résistance يزكي key levels من الاخر، OK. ما تحبش تتبعوه، تبعوه، قعدوا تبعوه، OK. Problème، انا راني طايح في carnet d'ordres يعاونك في scalping، mais في les indices beaucoup plus، non pas forcément. انا نستعملو انا في الذهب، نستعملو في البترول. لازم تعرف تقرا ال carnet d'ordres. ال carnet d'ordres كيفاش تقراه انت؟ قول لي كيفاش تقراه، نقول لك ولا تعرف تقراه ولا لا. شايف، inside print، l'absorption، l'iceberg، spoofing، هادو est-ce que تعرفهم و est-ce que موطريني عينك تشوفهم؟ شايف، انا c'est de l'entraînement، نشوف بزاف، انا نشوف بزاف ال carnet، نعرف وين راهم يضربوا وفي ال market profile. Problème l'équipe، c'est que نتوما كي تشوفوا par exemple market profile في الانترنت، ولا تشوفوا ال VWAP، ولا تشوفوا اكو تشوفوا des indicateurs وحدهم، كل واحد واش يمد. بصح قولوا لهم في يوتيوب يعطوا لكم une recette. انا راني حاب واحد يعطي recette كي ديرها. Exemple، نقول لك طيب لي frites omelette. Frites omelette واش يلزم لها؟ يلزم لها بطاطا، يلزم لها هكذا هكذا هكذا، تخرج frites omelette. Trading c'est la même chose، il vous faut une recette، mais malheureusement sur YouTube كاع ما كاينش recette. علاه؟ كاع ما عندهمش les modèles backtestés تاع Excel اللي نوريهم لكم انا، اللي نخدم بهم. هذوك les modèles هما la base، راك شايف، la base. كيما البارح دخلت la smart money، انا شفت باللي دخلت la smart money في ال gold، قلب direct ال bias باين l'inflation. علاش دخلت la smart money؟ Parce que l'inflation نقصت، ديسيليرات. هم كاع يغنوا يقولوا لكم l'inflation في 2022 هي ال problème. ماشي l'inflation، l'inflation لحقت البلاطو يطيحها. Le problème وين راه؟ C'est que حطيح تجري. علاه؟ L'effet de base اللي حبطوها كي غلقوا. لازم تفورماو l'équipe من الاخر. وين تكون aléatoire؟ سلام. اصبر. L'équipe. صح. Est-ce qu'il existe une autre alternative pour nous autant que da؟ والله je l'ai repéré, non. كون في ال data صبر، والله je l'ai repéré. Oh. J'aimerais bien comprendre le principe de l'utilisation du fonda en trading. Je crois que c'est en suivant les actualités des marchés. C'est ça le problème. C'est ça, l'analyse fondamentale n'est pas basée sur l'actualité. Pourquoi? Parce que l'actualité, c'est un effet de news, ce qu'on appelle un effet retard. Je vais te dire, écoute, demain, il y aura un attentat. Demain. Ça, c'est anticipatif. Je me suis basé sur la statistique ou quoi que ce soit, sur la fonda. Mais eux, demain, s'il y aura cet attentat, ils vont diffuser cette information. Mais c'est خلاص, retard. Vous comprenez? C'est pour ça les news, c'est réactionniste. Il faut faire la part des choses entre action-réaction. OK? Un vrai trader ou trader, نقول لكم كلمة trader وشنو؟ C'est un exécutant. ال money manager هو الصح. كي تدخلوا hedge fund تصيبوا la salle de marché وتصيبوا شواكر stratégistes الفوق وحدهم، ما تشوفوهمش. هذوك هما الواعرين، les requins. هذوك هما اللي يديروا يحوسوا على les corrélations. هاي من الاخر، يجيب graphe يشوف مع من راهو corrélé، يحوسوا يصيبوا ال problème وراه في l'économie. كي يروبيريوه يديروا استراتيجي على هذيك l'idée، خرجت من فوق l'idée، ومن بعد يحطوها exécutif، ce qu'on appelle les sales traders في ال marché. Exécuter لنا، روح شري ذهب، شري كذا، شري كذا، يبداو يديروا stratégie. Problème نتوما l'analyse technique. L'analyse technique خو، l'analyse technique, déjà on peut pas mesurer l'analyse technique من الاخر. ودوك واحد فيكم اللي يعرف يميزوري l'analyse technique يجي. On peut pas mesurer un double bottom. On peut pas mesurer un support. ما تقدرش تكونتيفيه، تحسبه. Donc c'est pas logique تستعمل l'analyse technique. OK، علاش هذا قال لي وري لي 6 شهور الاخر تاعك track record؟ Parce que على l'analyse technique ما تقدرش دير هذيك في 6 شهور، parce que تخسر. يجي نهار وين يدور عليك ال marché ما تفهمش علاش، يديروا لكم support، طب يكسروه، يشاسيو liquidité، يعاودوا يطلعوا. شايف؟ دوك انا ما نعرفكش، قنعني باللي عندك خبره يا خو. شوف شوف شوف، انت باين trader تاع خرطي. شاف، بعتوك من جهه، زعما جاي تنحي، شاف، جاي زعما تقلق فيا في هذا الاخر. ما نقنعكش خو، روح روح، فهمت؟ روح، والله ما تسمعش، ما عجبكش هضرتي، روح. انا ما نعيش مع الغاشي كيما انت. قنعني عندك خبره، شد ال niveau يخليك يخليك دين ربي. راح راح يا خو. شوفوا لنا question واحده اخرى باش ننسى هذا البنادم. ما تسخروش بينا، نجيب لك واحد 11 سنه في ماريكان يتريدي خير مخير فيكم تاع فرنسا هنا. تسخروش خو. شت نتوما كي تروحوا للجامعه تصلوا، هما يروحوا لل trading يتريديو، spéculation. حنا بالعربيه نقولها القمار، c'est la spéculation. Bon، وين كنا؟ انا مقلق l'équipe، مقلق، donc لازم توالفوني. L'or, pourquoi baisser؟ A baissé. شوف، سهله. وكان ال live مازال في ال desk نبارطاجي لك واحد ال graphe، انا بارطاجيته في الاخر تاعي. C'est beaucoup plus sur la psychologie du groupe. C'est pas logique خو، la psychologie du groupe ما تقدرش تكونتيفيها. Psychologie du groupe تقدر تحسبها، تقدر تكونتيفيها. راك تشوف هاد الهضره تاع طامي كاباج، l'art de trading، psychologie في trading. راك شايف؟ يعني قلت لكم ما كاين واحد ال niveau ما شفتوش انتم. كاين، شفت ال graphe راكم تشوفوا فيه، كاين واحد العفايس من اللور، وكان كان تشوفوهم وتحشوهم، خلاص خلاص، ما تزيدوش تحكوا هاد الحكايه. المهم بالعقل بالعقل، انا جاي. Bon، الذهب علاش طاح؟ الذهب علاش طاح؟ دوك نفهمك. الذهب، il faut considérer l'or, c'est l'actif le plus difficile à trader. OK، انا و des fois ال corrélation اللي عندي في الموديل تاعي تحبط، شيخ، ما تكونش 90%، تحبط شويه. علاه؟ ال problème مع الذهب, c'est qu'il est considéré comme une valeur de refuge. كيما دوكا زعما crash، مازال ما تكونفيرما ال crash، ال bear market مازال ما تكونفيرما، بصح je pense واحد 70% يتكونفيرما. يروحوا الناس تروح تشري الذهب. Le problème, c'est que الناس، شكون هاد الناس؟ Les intervenants du marché اللي عندهم بزاف دراهم، شاف، les hedge funds, les banques d'investissement، الملاير، راك شاف، les milliards، بزاف دراهم، ما يروحوش، يروحوا يشروا الذهب باش يطلع، وهذاك الطلعه هذيك يعطي لهم un retour. هما بالملاير ما يروحوش يشروا marché تاع الذهب وحده، شاف، يروحوا يشروا ce qu'on appelle fixed income. La dette 10 سنين، السندات الدولة يقولها بالعربيه، OK. Le problème, c'est que l'inflation راهي طالعه وال real yield، حوسوا عليه، هذا real yield, c'est le yield ناقص l'inflation، هذاك راهو طالع. شاف l'inflation طلعت وال retour راهو في l'obligataire، ما راهوش في الذهب. C'est ça باش تفهم. Donc واش هو يدير الذهب؟ Normalement يطيح الذهب، donc شايف l'inflation ما خلاتوش يطيح. السندات الحكومية هذه، l'obligataire، bon لازم تفهموا l'obligataire هو الشيء يكون في ال marché، شايف هو اللي يحرك كلش l'obligataire، OK, la dette, parce que العملة basée على la dette، OK. Le problème وين راه؟ C'est que l'inflation طالعه، donc راهم يشرو في السندات الحكومية وراهم يشرو في الذهب باش يقعد ال portefeuille تاعهم يشدو شوية retour. وكان ما كاش l'inflation يطيح الذهب. واش صرا؟ L'inflation en month over month اللي خرجت في décembre، CPI غير كيما quatrième, troisième semaine تاع ديسمبر اللي خرج غير كيما CPI, parce que c'est لازم تفرقوا بين indicateur retardé, retard او يهضر لك على ال passé، و indicateur مستقبلي اللي ي anticiper. كاين des indicateurs يقول لك واش حيصرى، كاين des indicateurs يجوا confirmer واش قالوا الاولين. CPI قديم واش دار؟ Décéléra month over month، كان طالع طالع طالع، دارها حبط خلاص. وعلاش حبط؟ Parce que غلقوا في 2020 تاع كورونا، ce qu'on appelle l'effet de base. L'effet de base طاحت، هما غلقوا على جال كورونا. شايف ما صراش، ما كان l'économie كانت لاحقة fin cycle، خلاص عيات، من بعد غلقوها باش ي justifier الهبطه هذيك اللي طاحت في 2020. عاود طلعت هذيك الطلعه، خلات l'inflation تطلع parce que supply and chain تغلق، العرض والطالب عنده كاين problème في la chaîne de distribution. طلعت l'inflation، طلعت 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 طلعت، la croissance ما كانش، شايف ما produit والو، لحقت ال point تاعها هاي طايحه. انا دوك خدمتي ماشي نعرف ولا يطيحها rapidement ولا بلا عقل. طيح بلا عقل، شايف ما طيحش rapidement، و60 70% طيح rapidement. شايف طيح طيح، علاه؟ Parce que طيحوها هما، ماشي l'économie اللي راهي ت absorber في l'inflation، هما طلعوا l'inflation، شور provoquaw l'inflation, tu vois. كيما نقول لك انايا، باش نفهمك، كيما دوكا في المغرب والجزائر يكسروا لنا بلادنا باش ي provoquer الحرقه، ما يخليكش تبني بلادك. C'est la même chose صرا في l'inflation. دوكا l'inflation غير دارت هك، ال yield, real yield طاح، جبدوا روحهم les investisseurs، بداو يبيعوا في 18 50. روحوا شوفوا ذهب، شوفوا 18 50 institutionnel وشوفوا واش دار هاد 3 ايام. هبط ب des bougies marubozu كلهم معمرين هكذا حموره فق فق فق، وما يخليكش تولي تما parce que كاع باعوا في هذيك ال côté. انا واش درت؟ فهمت، parce que على بالك ما تقدرش، انا شوف كيما سييت ما قدرتش نكون plus rapide على les banques d'investissement هادو الكبار الحيتان، شاف les sharks، ما تقدرش، هما عندهم الملاير، هما يحركوا ال marché. انا غير شفتهم داروا هذاك الشيء، طب بدلت ال biais تاع ال gold ولا vendeur، OK. ودوك تشوفوا في يوتيوب كاع يتحركوا، يبداو يقولوا لكم ال gold vendeur كاع، شاف parce que يدو les idées، ما على بالوش. شاف انا نعرف ن générer les idées، هما ما يعرفوش. وانا اني حاب نتوما كي تدخلوا وتت formaw معايا تولوا كيما انا، générer votre propre idée. ونقول لكم من دوك ما تقدروش تولوا trader كيما انا، parce que صباطك وصباطي ماشي كيف كيف، ما تقدرش تلبس صباطي ولا ما تقدرش نلبس صباطك، OK. Mais la base وحده، شاف l'économétrie, ce qu'on appelle. جا normalement je t'ai répondu اسلام على ال gold parce que l'inflation décélérat. زيد des questions équipe، 10:15 ن couper. مزيان، زين. زيد ما كاش des questions والو. بس انا ما فهمتش علاش ما قدرتش نطلع عباد، يا ربي كنت نطلع عباد. شوف هذا راني نستك هذا، شوف ولا تطلع واحد ما يطلع. sûr خربت في الاخر. pétrole normalement يحبط mais راهو يطلع. ال pétrole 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 هذا كان يستنى فيه يطيح، ما على باليش وقتاش يطيح، mais bon راهي la demande mondiale راهي 101 millions barils par jour la demande، و l'offre راهي 98 مليون، il est imbalancé. كاين beaucoup plus l'offre، كاين la demande اكثر من l'offre اللي خلاتو يطلع، راهو يطلع. OK، donc ما باش ولا تكونفيرما un super cycle énergétique تما يطلع حتى 150 ولا مازال. ممكن تهضر لنا على ال hedging، des idées hedging؟ بزاف خو، ال hedging كاين plusieurs façons كاش تهيجي. انا كيما انا خدمتي نهيجي ب les options، OK، directionnelles ولا non directionnelles. زعما شريت ذهب، نروح نبيع les puts out of the money. out of the money واش معناتها؟ معناتها un prix وين ما يقدرش يلحق له في journée، شاف، ولا يومين ولا 3 ايام. انا نبيع non directionnel، هو يخلصني ال premium، يعطيني حق l'option هذيك، وهذاك كي يخلصني نكالكوليها على حساب ال risque تاعي في la position directionnelle في CFD ولا future. هاني هي جيت ال risque، نخرج plat ولا رابح. انت شفت واحد ما يخسرش، هاو قدامك. وكاين معايا عباد واحد اخرين تعيا ال niveau تاعهم في trading. زيد سلام سلام، صحيتو، بارطاجيو لنا l'équipe تاع عباد برك. حق ربي غير المعلومات هادو ما تصيبوهم، ماشي زوخ ولا ما. انا مازال ما شفت، انايا مازال ما شفت عباد يهضروا هادشي في يوتيوب، مازال. زيد bon، conjoncture actuelle، problème وين راه؟ problème راهو في la dette، في la banque centrale ترفع la السنة les taux d'intérêt mars. كاع ما يقولوا اربع خطرات حترفع taux d'intérêt، ما ترفعهمش، ولا رفعت ترفع 0.25 point de base، 25 نقطة رئيسية، 25 points de base، ما تزيد حدها حدها. علاه؟ روح شوف 2 ans واش دار، ما تقدرش تطلعهم حتى ل 1.5. ما شفتوش غير كيما في الاربعه في باول كاش كان شايد في الحطبه تاعو. ما كاش، y a pas de différence entre les CFD futures. CFD c'est un marché gré à gré، futur marché centralisé. Il n'y a aucune différence. Pourquoi les professionnels sont beaucoup plus sur les futurs؟ Parce que c'est un outil de hedging, tu vois, de hedging. Mais il n'y a aucune différence, hein. Même les professionnels utilisent du CFD. Le CFD, أنا ننصحكم CFD أكثر من future. Parce que CFD, il est plus sécurisé que le futur. Le futur, tu as une position future, يطيح ال marché، il fait un crash، يحبسوا ال cotation، يحبسوها. هذا عباك ثلاث خطرات يحبسوا la cotation. و c'est pas obligatoire تخرج من ال future، ما تقدرش تصيب liquidité تخرج. شايف، زعما t'acheter un contrat gold GC، tu veux le vendre، ما تصيبش لي من تبيعو في ال future، ما كاش اللي يشري عليك. كيما صرا في ال pétrole moins 40. علاش حبط ال moins 40؟ ما كاش اللي كان يشري ال pétrole. Ça c'était le futur. CFD, c'est au moins tu as la garantie que la contrepartie c'est ton broker. OK؟ Chambre compensation broker. ولازم ال broker تاعك يكون عنده une structure صحيحه. OK، ممكن تهضر لينا على من تشريو les options vanille؟ Aucune idée، ما نعرفهمش، c'est pas ma spécialité les vanilles. OK، donc نصيحه l'équipe، نصيحه، راكم في العشوائيه، randomness ولا ce qu'on appelle l'incertitude، c'est un domaine d'incertitude. OK، l'incertitude لازم يكون عندك واحد la psychologie باش تخدم في l'incertitude، parce que راك تشوفوا كاع واش راني نهضر وما و je peux pas على ال formation. Donc je vais parler. شوف كاع les outils اللي نستعملهم وكاع la stratégie تاعي، ومع الاخر je suis agnostique، نقول ما نعرفش، يقدر يدير واش يحب. شوف، لازم تقراو على l'efficience des marchés، روحوا قراو عليها، راني درت عليها vidéo، l'efficience du marché. ما تقدرش تباطي ال marché. كاين ال weak، كاين ال weak market، يكون ضعيف ال marché، تقدر تخرج منه دراهم. كاين strong market، وكاين واحد ال troisième ما تقدرلوش. Genre ال marché ما باش نفهمك. يابسوربي كاع les idées في l'instant T، فهمت؟ زعما دوك انا نقول لكم دابا وحابط حتى ل 1780 الحق تقريبا. دوك انا الموديل تاعي خرج لي 1731، 1631، حابط بزاف ذهب. نقدر نغلط، نقدر هكذا عفسه aléatoire تبدل كلش، راكو شايفين؟ mais ال risque تاعي نتوما en tant que trader، quelle est الحاجة la plus importante؟ est-ce que ال money management ولا la stratégie؟ je choisis de plus loin ال money management. money management هو، وال money management ماشي stop loss و take profit، OK؟ كاين بزاف عفايس من الله money management. دوك نتوما على بالي ما عندكمش capital بزاف، ننصحكم باش تجوزوا les tests، test FTMO كيما انا جوزتو. FTMO ساهل ساهل، واحد اللي يعرف واش هو يدير يجيبو شاف. انا les étudiants معايا كاع جابها شاف. واحد جاب 10K في My Forex Funds هذيك، جاب 10K ودار 10K معايا، بصح يريسكي بزاف. قلت له نتايا ما حاش تكمل، يجي يحكمك ال marché يطلق. نتوما en tant que particulier, vous devez vous former. C'est très simple. Le problème في la formation، 99% كاع fake، كاع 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 كاع. لو يقول انا وانا عندي formation صحيحه يجي، OK، يجي نعطي له deux questions يفهم. زيد كي تفورماو روحوا جيبوا un compte financier، عطوكم دراهم جيريوهم، ديروا capital. كي ديروا capital روح direct ال professionnel. لازم تولي professionnel ب les options بالعفايس، تطلع capital تاعك، c'est très simple. كيما حنا صاحبنا انس 150 K، دوك نخلي له عام على بالي يلحق مليون، normal normal normal، parce que c'est un professionnel خو، c'est un professionnel من الاخر. زيد مازال شوية الحال، مازال 15 minutes. زيد ونقول لكم حاجه، c'est le seul domaine وين المعلومة كي ما تجيبش معلومة تاع الصح تخسر دراهم، c'est le seul domaine. وال problème تاعنا c'est que يحبوا الباطل تاعنا، شاف؟ genre ils te respectent pas. عندك une expérience، عندك خدام نتايا، les modèles ما تصيبهمش كاع، يجي يقول لك اسمع علمنا، اسمع ورينا. او problème على بالك، problème العرب تاع امارات خير منا خو، يخدموا ويصانعوا. اي يخدم اخدم، كسر راسك خو. وما مانيش نقول لك زعما كسر راسك كلش، ابدا بالعقل حبه بحبه، تعلم شوية statistique، تعلم شوية l'économie، قرا كتابات، خلط في Excel، سي يخرج موديل ديالك، راك شايف؟ كوريليه، دير corrélation مع l'actif. parce que انا la formation دوك نهضروا شوية عليها، c'est de l'économétrie، شايف؟ نعلمك l'analyse fondamentale. L'analyse fondamentale فيها l'historique monétaire، نعلمك الحكاية كاش بدات، الحكاية تاع les marchés، كيفاش تبناو les marchés، كيفاش les intervenants du marché. ومن بعد نعلمك كيفاش نعطيك واحد الموديل كيفاش تعرف ال marché وين راه، l'économie وين راهي، est-ce que راهي مليحة ماهيش مليحه. Les quadrants تاع Ray Dalio في 1980 هو اللي خرجهم، من بعد داتهم له JP Morgan، Goldman Sachs دات له هذا الموديل. من بعد بداو يضربوا بيناتهم، قال لك انا خرجتو، الاخر يقول انا خرجتو، هو Ray Dalio اللي خرجو، OK؟ شيكور هذا كي تعرف. انا الموديل اللي نعطيه لكم il est basé sur l'inflation et la croissance، toujours نونتيسيبيو l'inflation ولا la croissance، OK؟ ومن بعد تبدا تنوتي، tu notes، تنوتي l'économie وين راهي، ce qu'on appelle le scoring، score. نقدر نبارطاجيكم الا حقا l'économie هنا اي ديسيلي، تولي تعرف ديسيليرات l'économie، طلعت l'économie وشنو، c'est anticipatif. ومن بعد واش دير كي تولي عندك l'économétrie؟ تبدا تاناليزي les volumes، parce que انا راني مقسم la formation l'équipe، الجزء الاول، الجزء الثاني. ما نقدرش نعطيكم expérience تاع 5 سنين في formation واحده، ما تقدروش تدوها، ما تقدرش ما تقدرش. شايف؟ تا دوكا يلزمك واحد العام، شايف؟ عام عام خدمة les data، تفهم la structure du marché، تفهم باول شنو يهضر، تولي تمرق، شايف؟ خلاص خلاص، تولي على بالك l'économie وين رايحه. هذا ما كان. La formation دوكا راني ترادويزي فيها بالعربيه، اللي يفهم الفرونسي 500 اورو، ورخيصه رخيصه، هي رخيصة في ال marché. Celui qui comprend le français, c'est 500 euros. Pour l'arabe, راني ترادويزي فيها، مازال ما كملتها، تاخذ لي بزاف وقت، 250 اورو، OK؟ هذا ما كان. هذا ما كان، هذا ما كان. و je suis le plus، كاش نقول لكم، je fais partie parmi les traders formateurs les moins chers au marché. بصح le problème pour nous, c'est qu'on ne dispose pas de sources fiables pour apprendre sur des bonnes bases. Je suis là, من الاخر. Omar, je suis là. Je suis là et je suis là, من الاخر. نكمل. Les bonnes bases, نعطيهم لكم, il n'y a pas de souci. Je vous donne les bonnes bases, je vous donne les وين تجيبوا les data, c'est très simple. دوكا واش صرا؟ دوكا فهمت الفيلم. حكايه كاع marketing. OK. J'ai commandé un appareil photo, un boîtier de 2000 dollars قريب تجيني. OK. نحط قسام كاميرا هنا ولا هنا ولا هنا. يوتيوبر نولي مهبول. تشوف les vues كاش يطلعوا. شوف كي يطلعوا les vues، la demande تزيد، ال prix يزيد. L'offre، la demande، market. Donc نتوما الاولين ننصحكم de profiter de la formation. اللي ما عندوش دراهم باش يخلص la formation، ننصحو باش يروح يدير حاجه واحده اخرى، ما يضيعش وقته. والله ماشي sans rancune. ما عندكش 500 اورو باش تحطها في formation professionnelle، t'es pas fait pour la finance. OK، ما حاش تكمل مع في la finance، ما تقدر لهاش، parce que la finance صحاب دراهم. OK، صحاب دراهم، صحاب دراهم. ما عندكش 500 اورو تحطها في formation، وروح خدم حاجه واحده اخرى. كي تولي عندك، تولي قادر، ارواح وتقول لي يعطيك الصحه شاكي، parce que تقعدوا هكذا بلا دراهم بلا formation، ضيع وقتك خويا، ضيع وقتك. في عمرك 20 تولي 25، والوقت هو le plus cher. Le temps, c'est la chose la plus rare et la plus chère في l'existence humaine. Z. Bien sûr, c'est un investissement, c'est ça. Mais le problème، الناس مازال c'est صغار، راك شايف، في عمره 19 18 جاي يلعب في ال marché، هذه هي حكايته. شايف الناس ما ils donnent pas crédit à la bonne information, c'est ça. Algomas Z, des questions؟ Il n'y a pas de questions, c'est bon. On clôture. OK، والناس هادو اللي يقول لكم l'analyse technique، c'est des arnaqueurs من الاخر. هادوك اللي تروحوا تقولوا لهم ورينا track record تاعكم، parce que c'est désolant. شايف، تشوف يديروا عندهم un groupe تاع 13 K ولا 15000. وين نشريها؟ Tu peux me contacter sur Telegram. ابعث لي في تيليجرام، ال compte تاعي privé، ندخلو en contact، نبيعها لك. J'ai pas structure parce que ما عنديش مشاهدات بزاف، مانيش نبيع بزاف. OK، mais اني بديت ندير stratégie marketing pour vendre. OK، bon، la formation كي تدخل معايا عندك عام live، parce que انا je fais des séances live day trading، عندك عام gratuit. Parce que علاش؟ Les séances live 20 euros par mois، 20 اورو للشهر. ما حبيت تدخل تخدم معايا live، تخلص 20 اورو للشهر تاعك. حبيت تتفورما، tu veux te former, tu achètes la formation et tu gagnes un an gratuit sur les lives. C'est-à-dire, en quelque sorte, ما نخليكش. Ok, je vais pas vous laisser seul, je vais vous coacher. وما نخليكم، c'est très simple, je suis à votre disposition. Des questions، ما عرفتش كيفاش تجيب les data، نوريك كيفاش تجيب les data. المهم moi، ma formation لحقت حتى les DOM-TOM، لحقت حتى الامريكان. OK، les Belges شراوها، les Français، les Espagnols، enfin les francophones عايشين partout dans le monde. Mais malheureusement اليوتيوب تاعي ما j'ai besoin d'une équipe marketing. هذه هي، لازم l'équipe marketing. Équipe marketing نتقب الدنيا، هادو كاع يحبسوا ما يبيعوش. ميرسي خويا، بلا مزيه، بلا مزيه، بلا مزيه. على بالكم علاه درت هكذا؟ Parce que كنت كيما نتوما، راني حاس واش راكم تحسوا. انا تاني كنت retail، انا تاني كنت في l'analyse technique، c'était frustrant، تربح تربح، بعد تخسر كلش. تربح في ال démo، تدخل لل live، عظم الله اجركم. دير volume صغير، ما تربحش بزاف، تبدا تريسكي، طلع leverage تاعك، راحت. شاف يريسبيري شوية ال marché، رحت. زيد الفوركس، خطيكم من الفوركس. الناس ما تفرقش بين volume volatilité. Forex فيه 5 مليار بصح ما يتحركش. حنا les traders نحوسو على la volatilité، نحوسو كي يتحرك ال graphe باش نديرو دراهم. يا اخي ندخلو نشرو لتحت ونبيعو الفوق، ونبيعو الفوق ونشرو لتحت. ال problème تاع الناس c'est que ما فهموش، شايف؟ Et ça c'est ال conflit interest، les conflits d'intérêts، شايف؟ كي les brokers كاع يحبوا يدوكم الفوركس وما يعطوكم levier كبير، تا غير طلع شوية ال volume يتنفس شويه، وبقى على خير، خسرت parce que ما عندكش risk management. زيد c'est bon، خلاص les questions يا خويا، très bien. واش رايك في ال crypto؟ Crypto مازال يطيح، البيتكوين. شوفوا شوف، الناس تانيك ما فهمتش حاجه، الكريبتو ماشي marché à part، il est relié مع ال marché classique، فهمتوا؟ وروحوا دوكا طلعت la corrélation بين البيتكوين والناسداك لحقا 70%، 0.7. Ok, les indices sont plus intéressants en matière de volatilité. Bien sûr, oh, les indices. Moi, je fais du S&P, je fais du gold et je fais du pétrole. Ok, سهل كاع ال pétrole. Parce que شيخ ما يقدروش يسبيكوليو ب l'énergie. Parce que une unité d'énergie, c'est une unité de croissance. ديروها مليح في بالكم. قد ما البترول يكون طالع، قد ما la croissance تكون طالعه. Parce que c'est quoi la croissance؟ C'est de l'énergie transformée. حكمنا pétrole ترانسفورميناه ولات croissance. زيد هاي ça bouffe de l'énergie هاد les lives، ورانا 6 برك، ما طلعتش. زيد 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 زيد، méfiez-vous des Français, hein, des Français youtubeurs traders, méfiez-vous. Ok, ils ont pas le niveau, c'est très simple. Niveau هابط بزاف. وتا تسناني نصايب des modèles sport betting ونتحداك. ارواح، تفضل، ارواح نخدمو la Ligue des champions ولا نخدمو la First League، la Premier League. Non، روح قرا على الضو، le Dow، l'US 30، c'est 30 شركة industrielles، c'est l'industrie. بصح ال mining وكذا c'est ناسداك، ما كاش مع الضو. Équipe كي تريديو actif قراو عليه، واش يكون l'actif هذاك، شايف؟ كاش مخدوم، شكون كيما ال S&P 500، شحال فيه من société، شحال ال weighting، ce qu'on appelle ال weighting، شاف؟ كل indicateur تقراو عليه مليح. زعما CPI، روحوا شوفوا CPI كيفاش يحسبوها l'inflation، وشنو ال panier تاع l'inflation، sachant que la banque centrale ما تبعش CPI، تبع ال PCE، price commodity expenditure، شاف؟ J'ai oublié. كاين زوج PCE، كاين ال price وكاين j'ai oublié. المهم كاين واحد l'inflation تبعها la banque centrale، هي ال PCE ماشي ال CPI. الناس كاع دوكا 90% حسبت لهم السي بي اي، سي بي اي فيها l'inflation. زيد زيد زيد، لازم تفهموا تانيك بلي كاين ناس قاريه finance، ناس قارية la finance، قارية l'économie، mais ال problème تاعهم ما يعرفوش يديروا des modèles، ما عندهمش الموديل، شايف؟ ما يمشوش ب la logique. بيتكوين والدو جونز، يعني حكيت لك صاحبي كامل، خطيك مع بيتكوين والدو جونز، ما تخرجكش. لازم يكون عندكم. Donc نعطيكم هديه هذه قبل ما نكلوتوريو. Le problème، شوفوا، la banque centrale هاد العام ما طلعش بزاف les taux، ما عندهاش la marge. طلع بزاف les taux تثقب ال marché، la croissance ما طلعش. ما شفتوش غير كي في la dernière FOMC شيد الحطبه هكذا، هذيك باول وشيد روحو مقلق خايف هكذا. كاع ما يقولوا لكم باللي حيزيدوا 4 4 relevés des taux حتى 2024 2023، c'est faux. Pourquoi c'est faux؟ روحوا شوفوا 2 ans، راني بارطاجيت 2 ans، la dette في عامين دارت هاك. Donc شحال حيطلع هذا؟ شحال حيطلع؟ شحال points de base يطلع؟ ما يقدرش، قعدت له la marge صغيره. دوك نفهمكم، ال problème c'est la dette. شوف، الامريكان عندها 22 مليار de dette. دوكا راهم يحوسوا على حاجة كيفاش ما يخلصوش هاد la dette، parce que كان ما يخلصوهاش تصرا حرب، تصرا troisième guerre mondiale. هذا يسال هذا كاع، هذا يسال هذا. وانا جاتني واحد l'idée، بالك هذه اللي حيديروها، يكسروا ال marché classique ويروحوا الكريبتو باش ينحوا la dette تاع الكلاسيك هذه 22 مليار ينحوها. شاف هاي الحكايه. وشوف من ولا من تصرا guerre، تصرا guerre. هاي انت دوك انا نسلف لك دراهم ما ترجعهم ليش. Bon ما يرجعوش دراهم، معروفين، تعرف تسلف له تشري موراك. Mais imagine à l'échelle d'un État، imagine l'échelle تاع دوله. صح، imagine انت امريكان مسلفين لهذا العالم كاع دراهمو في الامريكان في les obligations d'État، في l'obligataire، وامريكان تخرج لهم طريق. وامريكان problème ماهيش كيما كانت، راك شايف، امريكان ماشي الهيمنة اللي كانت بها، خلاص هذيك زمان، parce que باباه la Chine راهم ملهيه، حيخرجوا réacteur à fusion، حيولي يخدم l'énergie باطل. وعباك la Chine وكان تلحق لهاد ال point دير réacteur à fusion، parce que على les réacteurs nucléaires راهم في فرنسا، راهم في l'Occident، fission ما يخرجوش بزاف انشطار، بصح الاخرين يخلقوا سميشه fusion، شوف كيما سميشه. عباك شو معناتها؟ Parce que علاش عندهم problème énergétique les Chinois. شكون يشري بترول بزاف؟ C'est la Chine، énergivore، تكونسومي بزاف l'énergie. Imagine يديروا هاد la réacteur fusion ويولوا ما يشروش عليك البترول. Déjà العرب كاع يروحوا فيها، شايف الجوع، يولوا يامن على سيناريو اليمن، و la Chine تولي باباها في العالم. امريكا تطيح، déjà بدات تطيح امريكا، شايف قاعد لاش امريكا. Bon l'équipe، بارطاجيو لنا برك ال live هذا. ولا زعفناكم ولا زعفنا شي عباد سمحوا لنا. انا خاطيني الهضرة تاع marketing ونشيت، ماشي نشيت، ما شبحلكش الدعوه. OK، je fais pas de l'allégeance، c'est ça. OK، moi je suis réaliste، c'est un gifle de réalisme، نضربك بسقله باش تفطن، باش نوري لك الطريق تاع الصح. هذا هو كان. OK، بارطاجيو. الكافاردينيوس عندهم 20000 K de vues في اليوتيوب تاعهم. وواحد يعرف يخدم marketing يرحم باباكم ارواح. صحاب ال marketing اللي يعرفوا يديروا miniature يوتيوب، اللي يعرفوا يديروا les vidéos صغار هذوك اللي ياتيريو الغاشي، المهم اللي يعرف marketing يجي، parce que انا مازال ما صبت واحد يعرف marketing. ماشي ما صبتش، ما يحبوش، زعما يحبوا يخدموا بدراهم. ايه نعطيك دراهم ونعطيك pourcentage ولا حبيت كاع، mais طلع لي les vues، طلع لي، parce que الوقت اللي انا فيه c'est ça، لي دوراو عليه، اللي يشوفوه بزاف هو اللي يبيع بزاف. كاين مستقبل في ال crypto؟ Oui، bien sûr كاين مستقبل. بس لك مازال تعمل بالحكاية تاع ساتوشي ناكاموتو هو اللي خرجوا. كاش من هذيك الحكايه، خرجوا باينة شنو خرجوا، ما نهضرهاش في ال live، بصح باين اللي خرجوا هما اللي خرجوا بيترول، خرجوا كلش. باين. تعرف كاش واحد milliardaire بال crypto قدامك؟ ما كاش. تقول لك الناس كاع ترفد كريبتو، بصح وراه كاش منها. كريبتو مخدومه، مخدومة باش يرومبلاسي ال marché. ال crypto مخدوم باش يرومبلاسي ال marché classique، S&P وجماعه هادو كاع يولوا crypto. Bon l'équipe، يعطيكم الصحه، je vous laisse، بارطاجيو ال live هذا maximum، و اللي يحب يتفورما مرحبا به. OK، هاي صحيتو، السلام عليكم. راح عليكم. هاي تكوبات هذه ولا مازال؟ شو يا ربي، كي فيناليزيتها ما حبش يتفيناليزا، حبس هاد ال live هذا. Putain، putain de merde، الفيسبوك هذا c'est la merde. Salut ceux qui sont trading for smart. ايه مازال ال live يمشي. آه يا غير ما ندير. مازالنا حيين معاك، مازال الماتش الوقت ليك. راني ندير finalisation، ما حبش يتفيناليزا. Putain, c'est quoi ça؟ Continue, continue. Ok.